أعزائي عزيزتي، مرحبا بكم في حوار آخر مع سي أمين العناية رئيس وداد أكسيون. هذه الحلقة غادي نخصوها لعلاقة وداد أكسيون مع المكسب الحالي المسير لفريق الوداد الرياضي، أي الوداد المتعدد الفروع، أي وداد أومني سبور. شنو هي علاقتكم معها؟ واش كتعطيهم شي اقتراحات؟ واش عمركم جلستوا معاهم؟ واش ناويين تجلسوا معاهم؟ واش الا ما عجبتكم شي حاجه كتقولوها لهم وتقدروا تقولها لهم؟ شنو وداد أكسيون كيف شرحت سابقا بأنها هي الجمعية اللي تأسست في 2014 في واحد الظرفية خاصة وبنات واحد الأهداف، وما بغيتوش ديك الظرفية ترجع دابا الحمد لله الظرفية لحد الآن ملائمة، الحمد لله النتائج غادا مزيان، الحمد لله. الأمور ما غاديش نقولوا بأن داكشي اللي إيديال. بطبيعة الحال أي عمل كيدار إلا وكاين ما أحسن منه أنه خصو يدار. العلاقه ديال وداد أكسيون ما كاينش علاقه مباشره مع النادي. كاين اعتراف من النادي بالجمعيه؟ الاعتراف دون كيل سونس؟ الا كان في لو سونس جوريديك ولا ليغال، لا الجمعيه هي مستقله. لا بطبيعه الحال. لا بغيتو تمشيو مثلا بغيتو ملي كتعملوا هاد لي زاكسيون دو سوكوريزم، بالنسبه لي زاكسيون دو سوكوريزم ولا لي اللي زاكسيون كديروا في التيران مثلا، اللي كنديروا في التيران، بحكم ان يعني لونتيتي كي جير لي ماتش في مركب مستقله على الوداد، هي مستقله على النادي. ولكن وداد أكسيون اي اكسيون كديرها واللي كيكونوا الهدف ديالها ولا لي غوطومبي ديالها هو يا اما النادي اللي غيستافد منها، يا اما النادي اولا الصوره ديال النادي، بطبيعه الحال اننا كان اون لي زانفورم، لانهم كتبقى كيف كنقولوا هذاك لو دروا دي نيس، حيت سي لونتيتي اللي عليها. علاش وداد أكسيون في الاصل انها تاسست. والعكس دابا نقول لك العكس، نتوما ما تقربتوش منهم، واش هما حاولوا يتقربوا منكم؟ المكتب حاول يتقرب منكم، يجلبكم عنده يتفاهم معكم، يقول لكم اعطونا مقترحات، اعطونا الناس يخدموا معنا، لان تبارك الله عليكم ناس في المستوى اللي لاحظت انا الناس. ما كانش شي لقاء اللي يعني في هذه السنوات ما كانش شي لقاء اللي كان فيه هكا رسمي اللي فيه واحد الخريطه الطريق اللي خصها تفتح ولا واحد البرنامج عمل مشترك. فقط كان بعض المرات كان جمعيه وداد أكسيون كانت كتحضر كذلك لا كوفرتور ميديكال ديال لي ماتش ديال لي كاتيجوري انفيريور اللي كيتلعبوا في المركب بن جلون. هذه كان يعني واحد لاكسيون اللي كنا كنخدموها مع لو كور ميديكال ديال لو كلوب الى احتاجوا، حيت كتعرف بانه كاين دابا كاين تقارب، كاين لقاءات، كاين ملي كيكون مثلا اللقاء اولا يوم الاحد في مركب محمد بن جلون كيكونوا المينيم بالاختلاف ديال المينيم ا مينيم بي، الكادي كذلك الجونيور ليسبوار اي ليكيب بروميير، باش يكون عندك توت ان ستاف ميديكال ديال هادو كاملين. سي با ايفيدون. سابقا في السنه ديال 2015 2016 كان سبق لينا اننا اون ابورتي بينيفولمون هاد لا كوفرتور ميديكال ديال اللقاءات ديال لي كاتيجوري. مازال تديروها دابا؟ لا دابا لا. علاش؟ ما عندي حتى شي معلومه. ربما انهم عندهم اسي دو ستاف او لا ما تطلبوش منكم هاد الساعه. ما احنا ما جاتنا حتى شي طلب، الا كانت شي حاجه بطبيعه الحال على هذاك هو كيف كنقول هذاك هو النهار الكبير. احنا انتم مستعدين انكم بطبيعه الحال، لانه راه وداد أكسيون كيف شرحت من الاول سي ال لا راه باش فيما كاين ان بوزوان غادي نحاولوا نجاوبوا عليه على حسب الامكانيات والموارد البشريه اللي كاينه. سيدي ماد. دابا عندكم الاعضاء، ولاحظت انا من الاعضاء ديالكم كاين ناس اللي اوتور مهمه. واش في من الاعضاء ديالكم ديال الجمعيه، انا كنقول مكتب الجمعيه، اما الاعضاء يقدر يكون او من الاعضاء، كاين شي منخرط في نادي الوداد؟ حاليا ما عندنا حتى شي منخرط في يعني اللي هو منخرط ممبر د لاسوسياسيون اي اديرون في وداد اتليتيك كلوب ما كاينش. وفي الفروع الاخرى، في الفروع من غير كره القدم، ندوي على الفروع الاخرى. الوداد ماشي غير كره القدم، الوداد فروع اخرى. غير هو مؤخرا بحكم القانون الجديد 3009 ولا كيقول بانه راه الجمعيه هي جمعيه واحده شامله لجميع الفروع، والمنخرط كيكون منخرط. هذه الفرقه اللي بغات، هذه اختياري. هذا بالنسبه للوداد سي الوداد خداتها، لانه حيت من الاصل الوداد هي جمعيه متعدده الرياضات بالفعل. والملائمه ديال النادي مؤخرا مع القوانين ديال 3009 اصبح
جمعيه متعدده الفروع تحت لواء مكتب مديري واحد، وعنده يعني اون سول كاس، اون سول اسوسياسيون، ان سول سياج، والمنخرطين كيكون منخرط في الجمعيه ماشي في فرع محدد. اي ولكن انا بغيت نسقسي واش الناس اعضاء الجمعيه ديالكم واش منخرط ماشي في كره القدم، واش عضو في شي مكتب ديال السباحه ولا مكتب ديال لا بين بام، دونك نتوما بعدين من لا جيستيون تسيير بعدين منه ما هاد الساعه ما كاين حتى شي عضو حتى وما كتنويوش تدخلوا؟ ما هذه في ولا حقيقه ما كيهمكمش التسيير ولا ما كيغويكمش ماشي ما التسيير؟ كيهمناش التسيير، ولكن الظرفيه الحاليه مازال ما وقعش نقاش داخلي عندنا باش نشوفوا حيت هذه كيتعلق مش الشخص هذا هو بطبيعه بنفسه الحال بغى ولا ما إلا بغاش. حريه شخصيه. الا كاين شي واحد بغى يتاديرا في نابورت كيل اوتر اسوسياسيون، با فورسيمون الوداد، تقدر تكون في شي جهه اخرى، في شي ميدان اخر. وداد اكسون ما دايرش في لا لين دو كوندويت ديالنا اولا في لا شارت ديالنا اننا كنمنعوا ما يدخلش ينخرط ما في كايناش احد الفروع. حنا ما عندناش هذه القضيه. انا لاحظت جمعيه اخرى اللي كانت قبل منكم وجمعيه سولتهم حتى هما نفس الجواب، قال لي لا ما منخرطينش في النادي، وكنبقاو الدعم المعنوي للنادي بالتشجيع وهاد لي زاكسيون اللي قلتي نتايا. وما دابا هما الوداد غتولي شركه وغادي تكون العلاقه ديالكم مع الشركه، حيت الشركه راه ماشي الجمعيه، الجمعيه بوحدها والشركه بوحديتها. الشركه راه اكيد، لانه الوداد الا كانت غادي تحدث الشركه ديالها باش تتلائم حتى هي القانون ديال 3009، غادي يولي النادي فيه الجمعيه، كتبقى الجمعيه وكتولي شركه. الشركه كنعرفوا النظام ديال الشركه كيكون راس مالي، خاص الارباح، خاص، بمعنى انه هذيك غادي تكون تقدر تكون استراتيجيه اخرى في التعامل مع يعني مع لو سيركل ديال الوداد. خصو يتبدل ياك بحال شي يتبدل، شي بان لك انت كيفاش شنو خصو يتبدل فيه؟ لا واش العلاقه ديالنا حنا مع حيت نتوما دابا جمعيه، ياك كتعاملوا مع جمعيه، حيت الساعه كتعاملوا مع باقي الوداد ما داش الشركه، تعاملوا مع جمعيه. نهار كتبغيو ديروا لي زاكسيون كتمشيو عند الجمعيه، مشيتوا عندهم كتمشيو لبنجلون تديروا مع الجمعيه، نتوما جمعيه كتعاملوا. ولكن هذه الجمعيه كيفاش غتعامل مع شركه؟ لان بعد تولي شركه. ولكن الشركه ربما غادا غير تستغل الصوره ديال النادي في اطار داك التسيير ديال الشق الاحترافي ديال النادي. يعني الجمعيه راه ماشي ما غاديش تبقى، غادا تبقى الجمعيه، ولكن حنا لي زاكسيون ديالنا شنو هما الاهداف ديالهم؟ الاهداف ديالهم وهو انها سواء تعود بالنفع على النادي او الصوره ديالو او الجمهور او الصوره ديالو، بمعنى كلكو سوا لا فورم جوريديك اللي غادي تكون اللي فيها النادي، جمعيه او شركه او جمعيه وشركه، ما كتغير منا حنا حتى شي حاجه، بما ان بحكم ان يعني لا فيزيون ديال لاسوسياسيون، الاهداف ديالها سي التلميع ديال الاسم ديال نادي الوداد الرياضي، ماشي كلكو سوا لا فورم. ما حليتوش فروع في المغرب ديال وداد اكسيون؟ احنا بصدد التفكير اننا نحلوا فروع في خارج ارض الوطن، خاصه في باريس، لانه كاين وداديين كثار في باريس واللي كيلبيو النداء كل مره منين كيجيو كيتاديروا هنا في الاسوسياسيون. في المغرب لحد الساعه مازال ما كاينش طلب، ولا نتوما ما فكرتوش؟ ولا حيت ما كاينش طلب، وقيلا نتوما ما تمشيتوش عندهم، ما فكرتوش، لان كما كان الحال غتلقاو الوداديين في المغرب. لا بطبيعه الحال الوداديين غادي يلقاوهم في جميع ربوع المملكه، غير لو بوزوان انك تمشي تحل واحد الفرع في مدينه ما، الا وخاص حتى يكون واحد لو بوزوان تماك وتكون واحد اون فيزيون. لو بوزوان فولكري كيف تيقولوا. لا حيت انا ودادي وبغيت نشارك في وداد اكسيون، ولكن كنسكن في تيزنيت، راه باش دابا كاين حتى راك عارف لي تكنولوجي اللي كيقربوا لي ديستانس. بالفعل دونك بالفعل لا يعني لاديزيون ديال ان ممبر خارج مدينه الدار البيضاء راه. واخا نخرجك شويه على الموضوع ديال الوداد ووداد اكسيون، ونسولك كاينه مقابله ديال الديربي
في 2 نوفمبر كي كتشوفها؟ وهاد الديربي هذا جا عنده واحد الاطار ديالو خاص به. اول مره كيتلاقاو في منافسه خارجيه واللي هي كاس العرب واللي كتحمل الاسم كاس محمد السادس. غادي تكون بيان سور غادي يكون ان ماتش ديربي اللي غادي يكون سيغتينمون ديفيرون على لي زوتر ماتش لانه غادي يتلعب الي اي روتور. وكل ديربي يعني كل ماتش في هاد لي دو ماتش غادي يكون عنده حتى هو لي سيركونستانس ديالو على حساب الجاهزيه ديال اللعابه لي طاد فورم ديالهم. لو بروميير ماتش غيتلعب لو 2 نوفمبر. كنعرفوا بانه دابا هاد لي 3 سيمين ولا هاد لي 4 سيمين لي دو زيكيب ما لاعبين حتى شي ماتش. يعني بوتيت غادي تقدر تكون عندهم ان مونك دو كومبيتيسيون. لو دوزيام ماتش غيتلعب ابري 3 سيمين على لو بروميير غيتلعب حتى ل 20 نوفمبر. دونك سي شويه صعب انك تعرف كيف المجريات ديال كيفاش كتشوف حظوظ الوداد في كاس العرب وفي البطوله هذا العام وفي كاس افريقيا كي داير تبان لك انت الحظوظ ديال الوداد؟ الوداد دوبي تقريبا 5 عام دابا هادي الحمد لله كتلعب على توت لي كومبيتيسيون كاع اللي كتشارك فيهم كتلعب عليهم حتى جميع الوجهات زعما حتى لابعد نقطه. ليفيكتيف بالنسبه ليفيكتيف ديال العام اللي فات ما كاينش فيه شي تغيير كبير من غير الى سنينه مشى ونجم. كنظن ان الوداد غادي تبقى في هذيك لا ستابيليتي تكنيك ديالها وغادي تلعب كتظن الوداد تقدر عاوتاني توصل نهايه العصبه وتقدر تمشي بعيد في بطوله في كاس البطوله بحكم ان كيف كيقولوا البطوله عندها هذيك ولات بحال الحرفه لانه ملي كتخلي ليفيكتيف ديالك واحد 3 سنين 4 سنين 5 سنين لي ميم كادر كيبقاو كيوليو كيعرفوا الماتشات ديال البطوله شنو هما لي ديبلاسمون اللي كيكونوا صعاب شنو هما لي ماتش ادوميسيل اللي ما خاصش تزقل النقاط ديالهم. دونك كتولي بحال ان اكزيرسيس اللي ديجا خدمتي عليه. لا ميم شوز ربما نفس الامر بالنسبه لا تشامبيونز ليغ. دابا الوداد هذه هي المره الخامسه ولا السادسه اللي كتلعب وكتمشي دائما داك المربع الذهبي ولا حتى لا فينال. دونك لي جوار كيلقاو لي روبير ديالهم كيعرف الا خرج مشى لعب مثلا كمثال مشى لعب عند سان داونز عارف سان داونز كوم ادفيرسير شنو خاصك كيفاش تلعب معاهم وكيفاش خاصك تلعب معاهم لهي ولا فاز دو بول كيفاش كتلعب يعني شنو فينا هما لي ماتش اللي ما خصكش تزقلهم. يعني كيولي داك ليكزيرسيس عند الفرقه. اسمح لي ما اثرتش فيك انت الكاس اللي ضاع فيهم الاخرانيه؟ كنظن كاع المغاربه اثرت فيهم غير كل واحد كيفاش اثرت فيه. بالفعل. لا هذيك لا كوب الى استثنينا الجانب القانوني ديال المقابله والجانب التاديبي يعني داك الجانب اللي متعلق بالمساطر القانونيه بالمؤسسات بلاكاف طاس ايتترا. الوداد الا جينا نشوفوا في ما بين الماتش الي وماتش روتور تظلم ما غلطش تظلم بواحد الطريقه. كاين اللي كيقول لك تظلم وغلط وكون ما غلطش ما كانش تظلم. لا الظلم التحكيمي كان بغض النظر على انت كيفاش تعاملتي مع الظلم. دابا التعامل ديال مع الظلم هو اللي فيه نقاش. كاين اللي كيقول لك ما كاش خاصهم يكملوا كاين اللي يقول لك ما خاصهمش يكملوا. واش انت رايك كان خاصهم يكملوا؟ انا في رايي قول الحق انت كودادي وتفرجتي في المقابله شنو كان خاصهم يكملوا ولا ما يكملوش؟ دابا حيت كنتكلموا اليوم ابري افيك ان بي دو ريكول افيك دو ريكول ولكن ملي كتكون في هذيك الظرفيه لا بالفعل في هذيك الظرفيه وانت كتعرف بانه فلالي ماركيتي وحيدوا لك لاربيط وبيلانتي ما سيفلاش لاربيط والهيه ماركيتي وما حسبوش لك لاربيط وكتكتشف بانه هذيك يعني استعمال تقنيات الفار كان فيها واحد التحايل. هنا ليطا ديسبري ديال اللعابه وديال الجمهور ديال سميتو سي نورمال انك غادي توقف ماشي باش ما تكملش غادي توقف باش توضع النقاط على الحروف وتقول الا كاين الفار خدموه. دونك لا رياكسيون elle était tout à fait normale. ابخي التاويل ديالها لانتربريتاسيون هو اللي باقي لحد الان مازال وضع نقاش ومازال حل واحد لا بارونتيز اللي مازال الى يومنا هذا مازال ما تسداتش. واخا سي امين كنشكر فيك النباهه ديالك وسعه الصدر ديالك تبارك الله عليك وسعدات الوداديين ووداد اكسيون بشخص بحالك انت. بارك الله فيك. كنت سعيد بالاستقبال ديالك كنشكرك بزاف ونخلي لك واحد المتسع من الوقت باش توجه كلمه لجمهور الوداد
اش تقول لجمهور الوداد؟ بالنسبه للكلمه اللي نقدر نوجه لجمهور نادي الوداد الرياضي، النادي الحمد لله منذ 2015 غادي على خطوات ثابته، النتائج الرياضيه كاينه الحمد لله، غادي مزيان، البطولات شامبيونز ليغ. السر وراء هذه النتائج كنظن ان كل شيء عارفه، اللي هو الالتحام ما بين جميع مكونات نادي الوداد الرياضي. كيوقعوا اختلافات، كندوزو من دي باساج فيد، ولكن هادشي ما كيمنعش باش تبقى الثقه متراصه ما بين جميع المكونات، باش الوداد يبقى غادي في هاد النتائج الايجابيه الحمد لله الى ابعد نقطه ممكنه ان شاء الله. اعزائي، باسمكم كنشكر سي امين العنايه، نتمنى نستقبلوه في حلقات اخرى باذن الله. الى ذلك الحين استودعكم الله والى اللقاء.